بالله من الشيطان الرجيم. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات 3 ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده وإن تشكروا يغفر لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قول الله سبحانه وتعالى ألا لله الدين الخالص بعد قوله فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا التنبيه، ويقصد من هذا التنبيه جميع الناس. ألا تنبيه للناس كلهم. لله الدين الخالص، والدين ذكر أمس صل به الطاعة أو معاملة الله سبحانه وتعالى كما قيل كما تدين تدان، وهو كما قيل صدق المعاملة مع الله، يصدق شاهده في المعاملة، معاملة العبد ربه فيما يعامله به في طاعته وعبادته. الخالص كما ذكر أمس، الخالص الصافي أو الصرف البحت. الخالص
من شوائب الشرك والرياء. فالعبد مأمور بأن يخلص العمل لله، بأن يكون قصده في الطاعات والعبادات ابتغاء مرضات الله، لا يقصد بذلك الرياء ولا سمعة، لا يقصد بعبادته المولى عز وجل الرياء بحيث ليقال أنه ناسك وعابد. والرياء معروف هو طلب المنزلة في قلوب الناس بإراءتهم خصال الخير. إنسان يكثر الطاعة، صلاة، ذكر، ليقال فلان عابد ناسك قانت وهو مجرد. وفي الحديث من سمع الله به. لكن عند أرباب القلوب عندهم الإخلاص في العمل وعندهم الصدق فيه، الصدق والإخلاص. في الإخلاص أن يخلص نية الإنسان بعبادة صافية صرفة خالصة ابتغاء وجه الله، لا لرياء ولا لسمعة. فقد يكون الإنسان قائما في الصلاة، من يراه يعلم أنه في صلاة، معلوم في مناجاة المولى عز وجل، لكن قد يكون باطنه، قد تكون سريرته ليسمع الله، قد يكون يفكر في أمور أخرى، فمن يراه يظن أنه في الصلاة وهو في باطن الأمر حقيقة الأمر ليس في صلاة. يبقى هنا الفرق ما بين الإخلاص والصدق. فإن خالف الباطن الظاهر عن قصد، إنسان كان في صلاة قلنا في طاعة ولكن باطنه ليس في طاعة الله، كما يقال كان يقصد من ذلك ليقال فلان ناسك ذاكر وهل مجرد، هذا يفوت به الإخلاص، ليس مخلص. أما إن كانت مخالفة الظاهر ومخالفة الباطن للظاهر ليس عن قصد، دخل يصلي لكنه سهى ووجد نفسه يفكر في أشياء أخرى ليس عن قصد، فهذا يفوت به الصدق، يفوت به الصدق، ليس صادقا، لكن لا يقال فيه ليس مخلصا، أنه غير مرائي، لم يقصد بذلك طلب المنزلة في قلوب الناس. قلنا فإن كان عن قصد فيفوت بالإخلاص، وإن كان عن غير قصد يفوت به الصدق. وهذا كما ورد عنه صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل سريرتي خيرا من علانيتي واجعل علانيتي صالحة. وهذا كما قيل إذا السر والإعلان في المؤمن استوى فقد عز في الدارين واستوجب الثناء. وإن خلف الإعلان سرا فما له على سعيه شيء سوى الكد والعناء. كما خلص الدينار في السوق نافد ومغشوشه المردود لا يقتضي المنى. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء، والذين اتخذوا من دون الله أولياء، أي أولياء من دون الله يعبدونه ويقدسونه ويوجهون إليهم طلباتهم قائلين ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. وهذا كما يذكر صاحب السخنق عن الصاوي، لأن الكفار كانوا إذا سئلوا من ربكم يقولون الله، إذا سئلوا من خلق السماوات والأرض يقولون الله. فإن قيل لهم لما تعبدون هذه الأصنام يقولون نعبدهم
تقربا إلى الله وليشفعوا لنا عند الله كما هو في عدة آيات، فيقول هؤلاء شفعاؤنا عند الله. فعند قولهم قائلين ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى قربى، قال الله تعالى في شأنهم إن الله يحكم بينهم يفصل بينهم وبين المؤمنين يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون، فيثيب المؤمنين ويجازيهم برضوانه وجنته، ويجازي الكفار بناره وسخطه. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار، إن الله لا يهدي، لا يوفق الهداية ولا يرشد للصواب من هو كاذب في ادعائه أن لله تعالى ابنا أو شريكا أو مثيلا أو نظيرا، حال كونه كفار جاحد لنعم الله عز وجل التي وهبها له. ولذا أتى بعدها قوله لو أراد الله أن يتخذ ولدا، وهذا في من ينسب لله تعالى الولد أو الصاحبة وهل مجرد. قال لو أراد الله أن يتخذ ولدا، لو أراد الله افتراض أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء، لاختار واجتبى وانتقى مما يخلق ما يشاء من خلقه، لا كما تقول النصارى المسيح ابن الله، ولا كما تقول اليهود عزير ابن الله، ولا كما يقول بعض المشركين الملائكة بنات الله. أقلها على الافتراض أن يصطفي ما يشاء مما هو أقرب لاصطفاء والاجتباء، كما يقول صاحب الصفواء مثل الملائكة الذين لا يشربون ولا يأكلون، أما عيسى وعزير فكان يأكلان ويشربان. ولذا قال الله تعالى في حق مريم وعيسى من المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كان يأكلان الطعام، كان يأكلان الطعام بحيث يحتاجان للأكل، تحصل لهما ضرورة فيحتاجان لأكل الطعام. وكذلك فيه تلميح لا تصريح لدلالة على النقص، لأن من يأكل يحتاج لإخراج الفضلات. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه، تنزه عز وجل عن كل نقص لا يليق بكماله. هو الله الواحد لا شريك له القهار لغيره، فلا يكون مقهور يشارك القهار، فغير معقول أن يكون مقهور يساوي القاهر في ملكه، فلا يكون شريك له ولا يكون لله تعالى ابن، أو لو كان ابن لله لكان بجنسه، فيكون كذلك فيه معنى الألوهية، فهو كما في سورة الصمد سورة الإخلاص لم يلد ولم يولد، هو الواحد القهار، خلق السماوات والأرض بالحق، خلق الله عز وجل السماوات والأرض كما تقدم في السورة الأولى سورة صاد، ما قال الواحد القهار رب السماوات والأرض وما بينهما، لأن وصف القهار قلنا قد يشعر بالخوف والترهيب، فدائما يعقب يرتف تعالى عز وجل بلفظة تشعر أو تجعل الإنسان له تعلق ورجاء بالله عز وجل، في كل يذكر بأنه خالق السماوات والأرض وخالقه هو، إلى قوله العزيز
الغفار كما ذكر. خلق السماوات والأرض بالحق كما تقدم، بالحق الذي هو عكس الباطل، وبالحق الثابت القاطع. يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل. في آية أخرى يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل. لا يكور بالتكوير، كور شيء ألفه لعله ملفوف في شيء، وكور العمامة، كور العمامة لفها على رأسه. العمامة معروفة لأنها تعم الرأس كله تستره، فسميت عمامة لتعميمها الرأس كله، فهي تعمه، فهي عمامة، لكنها تكور لياتها تستر الرأس كله. فيكور الليل على النهار. لما يأتي الليل كأنه يكور النهار، لا يبقى للنهار أثر. وكذلك لما يأتي النهار كأنه يستر يلف النهار فلا يبقى له أثر. وفي سورة الأعراف يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا. وتقدم في سورة ياسين والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. لكن تقدم في يولج أنه يدخل الليل في النهار كما يكور الليل على النهار. فترة يدخل الليل في النهار بحيث النهار يبقى يأخذ من الليل إلى حد انتهاء الزيادة، ثم يبقى النهار يأخذ من الليل كذلك إلى حد زيادة وإلى الاستواء. علوما يكون استواء الليل مع النهار في مرتين في السنة، يقال في مارس وفي سبتمبر. استواء الليل أو كما يقال الاعتدال. يقول ابن سعيد ويوني مالس ويوم اشتنبيري الياء والواو 16. قال وإن تختبري بغيت تبحث وتحقق تجده بياه على 10 في مارس و10 سبتمبر. كنا الفلاحي كنا 23 معروفة مارس 23 سبتمبر. بعدين يبقى الليل النهار يأخذ من الليل. كنا مارس مضى ويتجاوز الاعتدال، يبقى النهار يأخذ من الليل فيكون النهار أطول من الليل إلى حد انتهاء الزيادة. وما ليلة الأربعاء 21 جوان الذي هو أطول نهار في السنة. علوم ربما غد بعد غد يبقى رجوع الليل في مجال الصبح، ربما غد بعد غد تزيد دقيقة كما يقال، لكن يبقى دقيقة ونصف في جهة الغروب يزيدها النهار. بعدها يبقى الليل يأخذ فقط من الاستواء، الاعتدال مع 12 ساعة في النهار و12 ساعة في الليل. لكن قد تكون 14 ساعة في النهار و 12 ساعة في الليل، أي إلى 16 ساعة، بل إلى 17 ساعة في بعض الجهات معلوم. لكن هنا لا تلحق نبقى 17. ربما في الشرق
يقال عناب ولا قسنطينة تقارب 17 ساعة. مثلا عندهم الفجر 3:17 دقيقة، معلوم. لكن الغروب نحن معهم فيه تقارب جدا، فيه فرق كما يقال 6 دقائق في الغروب، لكن في الصبح أكثر من ساعة. هناك فرق يقول بين هنا وبين برج باجي مختارية خصوص فيها الأيام. ربما احنا نصوم زايدين في الصيف عليهم ما تقريب ساعة 56 دقيقة. هم يتأخرون في السحور ب 25 دقيقة ويتقدمون في الفطر ب 29 دقيقة. برج المختار كما يقال. قلنا يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل، وسخر الشمس والقمر ذللها لما فيه مصلحة العباد. ومصلحة الشمس والقمر معروفة، وخصوصا عند علماء النبات، خصوصا الشمس وكذلك القمر ما فيه من كما يقال المد والزجر في المحيطات، وكذلك الإنسان الذي هو مكون من الأرض. كل يجري يسعى ويجري قلنا في مكانه الذي قلنا يدور فيه ويجول فيه في المجرة لأجل عنده تعالى مسمى وهو يوم القيامة، كما يأتي اليوم الموعود وتكور الشمس وتنكدر النجوم. هذا الأجل المسمى. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدر فلاق علمت نفس ما أحضرت. ألا هو العزيز الغفار، ألا هو عز وجل العزيز الغالب الذي لا يقهر، الغفار لمن تاب وآب إليه عز وجل. خلقكم من نفس واحدة، وهذا يعدد النعم التي نعم الله بها على هذه الخليقة. خلقكم من نفس واحدة وهو آدم عليه السلام والبشرية، ثم جعل منها خلق منها زوجها هي حواء كما هو في الحديث من ضلعه الأيسر. وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج. أنزل لكم من الأنعام، أنزل ينزل إنزال معلوم رباعي. الأصل في الإنزال يقال انتقال شيء من علو إلى أسفل. ثم يطلق هذا يقال على التذليل، وتذليل الأمر الصعب، تذليل الأمر الصعب. أو يقال تنازل عن كما يقال عن العرش لولي عهده، ففيه أمر صعب. الإنسان يكون جالس على خصوصا كراسي مسؤولية أنه يتنازل عنها، فيه الصعوبة. وقد تنازل عن العرش كأنه فيه هضم للنفس وقهرها وذلها، ولا داعي للخوض للسبب كنا من قبل تنازله عن العرش أو غيره. ويقال للشخص تنازل عن هذا المطلب، تنازل عنه. يقال نزلوا على حكم فلان، فهذا ما ذهب إليه صاحب التحرير والتنوير. وأنزل أنا ذلل وسخر. وقال في قول آخر أن هذه الأنعام المذكورة نزلت من سفينة نوح بعد الطوفان، فهي الباقية. وإن كان ذهب قرطبي قال وأنزل لكم من الأنعام، لأن الأنعام
قوامها بالنبات، والنبات لا ثبات له إذا لم يكن ماء، فيرجع الشيء كله للمطر النازل من السماء الذي من يكون ينبت أو يكون مقره الأرض. نزلنا من السماء ماء فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به قادرون. وفي يقول آخر القرطبي قال وأنزلنا من الأنعام، أنزلها مع آدم بالجنة، لكن قال سأتركنا هذا قول بعيد لأنه هو رجح قلنا تنازل الذي معناه الانتقال من أو تذليل الأمر الصعب، كما مثل بقوله ونزلنا الحديد فيه بأس شديد الذي هو التذلل والتمكين. وأنزل لك من الأنعام 8 أزواج أصناف أنواع، وهذه 8 تقدم ذكرها في سورة الأنعام في قوله من الضأن 2 ومن المعز 2 4 ومن البقر 2 ومن البقر 2 أزواج أنواع وأصناف. وذلك من الأنعام 8 أزواج يخلقكم سبحانه وتعالى في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق، علقة مضغة إلى آخر ما هو مذكور في سورة المؤمنون إلى قريب ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين في ظلمات 3: ظلمة المشيمة كيس الذي يكون فيه المولود، وظلمة الرحم، وظلمة البطن، في ظلمات 3. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.